السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان مرة أخرى. اليوم الإخوان عندنا درس كيفية إصلاح أعطال الشحن وكيفية إصلاح أنواع أعطال الشحن. تابعوا الفيديو من الأول حتى النهاية لكي تستفيدوا الإخوان. تابعوا معنا الفيديو. السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم مرة أخرى. نحن دائما في درس دائرة الشحن. الآن سنقوم بحل هذه الأعطال هذو. الآن سنبدأ بالهاتف لا يشحن. الأخوان، قبل كل شيء سأخذ الأفومتر، أخذ أفومتر ثم أضعه على الفولت، ثم أضع الأفومتر على 20 فولت. قبل كل شيء الهاتف لا يشحن. أقوم بوضع الأفومتر على الفولت 20 فولت، ثم أقيس الكونيكتور هكذا، ثم أقيس الكونيكتور هكذا، أقيس الكونيكتور هكذا، أوصل الشاحن هون، ثم أرى هل 5 فولت تمر أم لا تمر. إذا مرت الفولتية، علي أن أراقب هاد الأسنان، هل هي متصلة بهذه البوردة هذه أم لا. إذا اتصلت بهذه البوردة هذه، ماذا سأقوم؟ أقوم بتتبع المسارات، أقوم بوضع أقوم بوضع الأفومتر على الصوت، ثم أضع هذا في الأرض، ثم أتتبع هكذا، الفولتية، ثم أذهب إلى هنا، أذهب حتى الأي سي الشحن، ثم خروج الأي سي الشحن، ثم مثلا حتى هنا تخرج الفولتية. ولكن قمت بقياس هنا ولا تصل الفولتية. ماذا سأفعل؟ سأقوم بتغيير هذا الديود هذا، لا أقوم بوضع السلك، لأن هذا الديود يقوم ب عدم إرجاع التيار الكهربائي للبطارية إلى الأي سي الشحن، ثم حتى أصل إلى الكونيكتور. إذا توصلت الفولتية، الفولتية تصل 4.30 أو 4.25 أو 20، لأنها لا تصل 5 فولت هنا، لأن إذا وصلت 5 فولت فالبطارية سوف تنتفخ. هذا هو الدور ديال أي سي الشحن. أي سي الشحن يقوم بالشحن، الدفع الفولتية. إذن أنا قمت بقياس هنا مرت 5 فولت، ثم هنا لا توجد 5 فولت، إذن ما صار بين هذا المكتف وهذا المكتف قطع. إذن سأقوم بوضع سلك من هذا المكتف إلى هذا المكتف، ثم قمت بقياس هذا، وصلت، ثم هنا لم تصل. إذن هذه المقاومة بها مشكل، فصلت، وهكذا. بالنسبة لهذه المكتفات التي تعتبر صغيرة، هي لا تقطع سميتو، بل هي تقوم بعمل شورت. إذن حتى هنا قمنا الهاتف لا يشحن. المرحلة الثانية وهما المسارات للبيانات، مسار اي دي ودي بليس دي موان. حتى هذه المسارات علي أن أتبع هذه المسارات، هذه المسارات إلى اي سي الشحن، ثم إلى المعالج، دخوله، وتلك الإشارة بين المعالج والذاكرة، حتى علي أن أقوم بقياسها. الصوت، الآن هنا أقوم بالصوت، أقوم بوضع الفوميت على الصوت هكذا، ثم خرج الذاكرة إلى الشاشة، إلى كونيكتور الشاشة. هذا المسار الإشارة هل هو متصل؟
إذا يعني لم يتصل فإن تلك العلامات الشحن لن يعني تظهر، أو ربما أن الهاتف لا يشحن، لأن أصبح الهواتف الآن هذه المسارات للداتا لها علاقة بالشحن، لأنها متداخلة مع الأيش الشحن ثم المعالج. إذن هذا يعني المشكل عرفناه الآن. تغيير إذا لم يكن يعني تصل 5 فولت فعلي أن أغير كونيكتور الشحن. هذا الكونيكتور الشحن علي أن أغيره، ثم أقوم بقياس مرة أخرى. المرحلة الثانية الإخوان قمنا الشحن الوهمي. الشحن الوهمي الإخوان دائما عليكم تتبع المسارات كما قلت لكم حتى تجدون يعني المشكل. يعني من الأسباب التي تقع في اسمته في الشحن الوهمي وهو الاي سي الشحن. يعني هذا الاي سي يمرر التيار الكهربائي الى كونكتور البطارية، ولكن لا يقوم بالدفع. الدور هو الشحن، الدور الأول لا يقوم بالشحن. ثم السبب الثاني للشحن الوهمي الديود الذي هو على التوالي. إذا كان هذا الديود هو يعني يعطيك قيمة هكا، تقوم بوضع الأفوميتر على يعني تقوم بوضع الأفوميتر على الديود، تقوم هكا يعطيك قيمة، ثم هكا يعطيك ما لا نهاية. إذا أعطاك قيمة فإن هذا الديود به مشكل، عليك أن تغير بالديود. لماذا الشحن الوهمي؟ لأن هذا الديود فيها مشكل. التيار الكهربائي تمر هنا يعني 5 فولت، ثم تخرج 4.25 فولت، ثم تمر هكذا، ثم ترجع مرة، لأن الذي سيحبس تلك الفولتية اللي يرجع للأي سي الشحن يعني فوسيل، يعني ليس فوسيل بل يعني به مشكل، لا يقطع التيار، يعني لا يقطع. إذن يجب تغيير هذا الديود هذا. حتى الآن فهمنا يعني الشحن الوهمي، الاي سي الشحن ثم الديود. ثانيا تسريب الشحن، يعني أنت تقوم بالشحن ولكن الشحن يكون يعني البوردة يقع بها تسخين، حرارة تسخين، والشحن هو ثقيل جدا لا يشحن مباشرة. أما المشكل يكون في الشاحن لأنه ليس أصلي، أو مشكل في هذه الدائرة، لأن هذه الدائرة لا ربما فيها رطوبة وتمليح في هذا الكونيكتور، أو هذا يعني داخل هذا الأيش الشحن. لذلك فيجب تنظيف يعني جوبيتر أو البنزيل جيدا، أو أقوم بتغيير هذا الكونيكتور هذا. إذا ظهرك أن الكونيكتور به تمليح وتوصل، من الأحسن أن تغيره. ثم عندنا يعني استهلاك في الشحن، أن الهاتف يستهلك الشحن. يعني كلما يعني قمت يعني بتشحين هذا الهاتف هذا، قمت بتشحين ساعة أو 45 دقيقة، أقوم يعني باستعمالها نصف ساعة أو 25، ثم ينطفئ الهاتف. هذا يعني شائع جدا. لماذا؟ أول قبل كل شيء عليك أن تعرف أن البطارية هل هي أصلية أم ليست أصلية. ثاني شيء، إذا كان يعني الهاتف يقوم باستهلاك الشحن، إذن هناك يعني تمليح في أحد المكتفات بها تمليح، يعني تمليح يجب إزالة المكتفة وتغييرها بالمكتفة الأخرى. أو هناك أيضا تمليح في داخل أيس الشحن، أو هناك أيضا تمليح في كونكتور الشحن. إذن تلك الرطوبة والتمليح فإنها تستهلك يعني الشحن، وهذا الأمر يعني شائع. ثاني شيء، المشكل يكون في البطارية. قلنا في الأول أنها ليست أصلية، ثم هناك يعني البطارية بها مشكل، لأن البطارية في الحقيقة لها بوردة في هذا المكان. سأتي يعني ببطارية. نعم الإخوان، إذا كانت يعني البطارية فيها بوردة هنا، هذه البوردة تكون هنا صغيرة،
ماذا فيها؟ فيها بعض المقاومات وفيها بعض الايسيهات الصغيرة. إذا كان مشكل في تلك القطع فإن هذا يعني القطع تستهلك تلك يعني الشحنات. هذا جيد. إذا قمت بتغيير البطارية لربما أن المشكل سيحل. وعندنا أيضا يعني انطفاء الجهاز. عندما يعني تركب يعني ذلك الشاحن، حينما تركب يعني الشاحن ماذا يقع؟ ينفصل الطاقة الكهربائية، ينطفئ الهاتف. ماذا تستنتج هناك؟ يعني هناك قطعة ما أمام كونيكتور الشحن أو عندها علاقة بكونيكتور الشحن بها شورت. سبق يعني وقمت بإصلاح مثل هذا المشكل هذا عندي في لاتولي. عندي يعني منظم هو مثله مثل الشحن، منظم جهد فيه احتراق. حينما تقوم هو يشتغل وتجري مكالمة، ولكن حينما تقوم بإيصال ذلك يعني الشاحن ماذا يكون ينفصل. ماذا قمت ب يعني نزع تلك منظم الجهد، ثم قمت بتعويضه بمنظم الجهد هو اي سي صغير، ثم يعني زال العطل. وهناك ايضا شعار سامسونج. هذا الشعار سامسونج هذا يقع يعني، والكثير يظن انه مشكل سوفت وير، ولكن المشكل الذي يقع يعني عند التقنيين حينما يأتيهم يعني المشكل في يعني شعار مثلا سامسونج، مباشرة يذهبون يقومون بتنزيل السوفت وير. هو هذا خطأ. يظنون أنه فيه مشكل في البروسيسور أو المشكل في يعني الذاكرة أو غير ذلك. المشكل أنه في يعني التقنيين. أول قبل كل شيء أي هاتف كيفما كان في أول يأتيك الهاتف عليك أن تقوم بهذه القياسات هكذا ما لا نهاية، هكذا قيمة من 300 إلى 800. حينما يأتيك شعار سامسونج ويعطيك قيمة هنا وقيمة هنا، فاعلم أنه مشكل الكونيكتور الشحن. حينما تذهب إلى كونيكتور الشحن ترى أن الكونيكتور الشحن ليس به أي مشكل، يعني يعطيك ليس به تمنيع ولا أي شيء. أنا قمت يعني سبق يعني قلت لكم في ذلك الفيديو أن مثل هذا العطل يعني قمت بإصلاح هذا العطل هذا، ولكن في الأول أنا يعني قمت مباشرة بقياس رياش البطارية مباشرة قيمة، وقمت يعني فوجدت هناك تسريب لواحد ديود أمام هنا، ثم هناك أيضا تسريب في أمام الكونيكتور يعني البطارية، ثم في الأخير قمت بتسخين الاي سي الباور، ثم قمت أيضا فلم يستجب، ثم قمت بتبديل الديود الزينير، ثم قمت بالديود الذي هو توالي وقريب من هذا الكونيكتور يعني كونيكتور الشحن فلم يصلح، ثم شككت في هذا الكونيكتور، ثم قمت بتغييره فيعني فأصلح الهاتف. إذا هذا هو الأعطال وهذا هو الحل. يعني وهناك أيضا انطفاء الهاتف. هناك كما قلت لكم القطع الإلكترونية التي يعني تقوم يعني فصل الهاتف عند تركيب يعني الشاحن، حتى المكتفات القطع الإلكترونية التي هي على التوالي مثل المكتف والديود الزنير والأيسيات الصغيرة. نعم، وهذه الأعطال كلها يعني إذا نسيت أي يعني عطل فلا أدري. المهم أن نشارككم هذه المعلومات هذه. فيعني لابد يعني أن تقوم أول قبل كل شيء بالخطوات التي قلتها لك، يعني ما لا نهاية وقيمة هكذا. قم دائما بقياس رياش البطارية. رياش البطارية هي التي ستحدد لك نوع العطل.
دائما نوع العطل. ويعني أرجو أن نكون يعني استفدنا من هذا الدرس الإخوان. الإخوان يعني لا أريد أن أفكركم بشيء، يعني التسريب. وهو التسريب حينما تقوم بقياس ريش البطارية وتقوم بوضع الديود الأفومتر على الصوت، إذا أعطيك قيمة هكا وقيمة هكا، فاعلم أنه تسريب. ماذا ستفعل؟ حتى لو أن الهاتف يشتغل فإنه يسرب تيار الكهرباء، يستهلك يعني التيار الكهربائي، يستهلك البطارية. عليك أول قبل شيء بتنظيف يعني البوردة، دائرة الباور، دائرة الشاشة، كل شيء. وقوم يعني بنظرة خفيفة، هل هناك يعني مكتيف بتمليح أو رطوبة، أو الكونيكتور هل هو وسخ في الداخل، ليس هنا يعني في داخله. هذا هو التسريب. يعني قيمة هكا وقيمة هكا. ولكن حينما يأتيك صوت فإنه الشرط، يعني إذا أتاك الصوت فإنه الشرط، ستكون يعني الأي سي الشاحن أو مكتيف، أو يعني حتى دائرة الشحن تسبب في الشرط، ليس دائرة الباور وحدها. الإخوان، نكتفي بهذا القدر، إلى فيديو إن شاء الله مرة أخرى، وسوف نشارككم يعني جميع المعلومات بما يخص الهاتف النقال. الآن أستودعكم الله وإلى اللقاء.